مبادرتنا بتنطلق اللي هو آخر يومين في رمضان بتكون لمساعدة أهل الخير. يعني كل بنت من البنات بتعرف حد أسرة محتاجة، هي بتوصل، بتاخذ إلها، بتوصل لغيرها كمان. يعني برضو كلهم هدول محتاجين، يعني أنت عارف الوضع الاقتصادي صعب جداً. يعني بيجي يعني واحد يكون ابن خير، يعني أهل الخير بتيجي بتعطينا مثلا فلوس بحق الكمية، يعني حوالي 100 كيلو 200 كيلو بنسويه، وبقولوا فرقوا على الغلابة والمساكين. بنعمل الكعك وبنوزع، بتوزع على الجيران، أهم إشي لأنهم بشموا الريحة، أكثر ناس بتاكل عندنا الجيران والأطفال بيجوا بطقطقوا على الباب وبتقول لنا أعطوهم، تعطيهم والله، سواء فقير ولا غني، لأنه الريحة الكل بعشم.